السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا الموضوع آخر وهو انظروا، مثلا نقول قلم، قلم، ولد، ولد، كتاب، كتاب، كتاب. انظروا، قلم في آخر الكلمة، آخر الحرف ميم ضمتان، ولد ضمتان، كتاب ضمتان. فنحن نحوله إذا أدخلنا ألف ولام على هذا الاسم. مثلا نقول القلم، القلم، ولد، ولد، الولد، الولد، عفوا، الولد، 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 الكتاب، الكتاب، الكتاب. انظروا في آخر الحرف فيه قلم، القلم ضمة واحدة، الولد ضمة واحدة، الكتاب ضمة واحدة بسبب إدخال ألف ولام. إذا دخل ألف ولام على أي اسم ففي آخره ضمة واحدة، تأتي ضمة واحدة كما هنا مكتوب. هكذا هناك الكلمات أخرى، مثلا هناك جمل نقول كتاب، عفوا، قال، انظروا، ولا كتاب، كتاب، قلم. انظروا، قلمك، قلمك، هذا الضمير المتصل، ولد، قلمك، ولدك، ولدك. هناك ضمة واحدة، هناك ضمة واحدة، كتابك، كتابك. انظروا، ضمة واحدة بسبب إذا اتصل أي اسم بضمير متصل، بضمير متصل، فلا بد أن يكون الاسم يكون بضمة واحدة كما هنا مكتوب كتابك، كتاب، قلمك، ولدك، كتابك. فهمتم؟ فهناك شيء آخر أيضا، انظروا، هناك شيء آخر، مثلا أين ذهبت، أين ذهبت يا إخوان، يا إخوان، يا إخوان، أين ذهبت يا إخوان، أين ذهبت يا. انظروا، يا إذا دخل يا على أي اسم وفي آخر تأتي ضمة واحدة، يا إخوان. الجملة الثانية، أهذا، أهذا قلمك، أهذا قلمك يا. هذا قلمك يا سعد، يا سعد، يا سعد، بسبب إدخال يا إذا أتى، إذا دخل أو جاء قبل اسم يا المنادى، هذا يا اسم المنادى، فيكون هذا الاسم بضمة واحدة، يا سعد. لا نقول سعد، أصله إخوان، إخوان.
وأما إذا جاء هناك يا حرف نداء فيكون إخوان، يا إخوان، أصله سعد، أصله سعد. إذا دخل يا فنقول سعد، يا سعد. فهمتم؟ أين كتابكم؟ أين كتابكم؟ يا أين كتابكم يا أصدقاء، يا أصدقاء، يا أصدقاء، أين كتابكم يا أصدقاء. فهذا كان التغيير إذا دخل ألف ولام على أي اسم فتأتي ضمة واحدة في آخر الحرف، آخر الكلمة، آخر الكلمة. فنقول هناك إذا دخل أو إذا اتصل الضمائر المتصلة على أي اسم فهذا يكون حرف الأخير للاسم بضمة واحدة، كما هنا قلمك، ولدك، كتابك. وهكذا إذا جاء يا المنادى، اسم منادى أو عفوا حرف منادى، يا هذا حرف منادى. جيد. إذا جاء على قبل أي اسم فيكون آخره بضمة واحدة، كما أين ذهبت يا إخوان، هذا قلمك يا سعد، أين كتابكم يا أصدقاء. فهذا كان درسنا اليوم. حسنا. فكذا والآن هناك بعض الأشياء أبين، لابد أنتم تعرفون هذه الأشياء كلها. نقول لمن هذا القلم، لمن هذا القلم يا أحمد، يا أحمد، لمن هذا القلم يا أحمد. هذا لام حرف جر، إذا دخل على أي حرف كما